السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم حلوى بلا كوشه، بلا بيض، لا فرينه، لا حتى حاجه، سهله وتجي بنينه بزاف وتوجدوها بالخف. عندنا لهنا في زلافه درت 2 كيسان تاع الكريم شونتي، وعندي كاس تاع الماء. انا ما درتوش كاع، درت غير بشويه، درت غير نص. ونطلعوا يكون الماء تاعنا بارد بزاف من الفريجيدان، يكون مقلاصي باش الكريم شونتي تاعكم تطلع لكم. رانا نضربوا فيها مليح باش نطلعوها. انا ما نبغيش نكب الماء تمتم، نكب غير بشويه باش تطلع لنا هاد الكريمه بالخف. قلت لكم نكون الماء بارد باش بالخف تطلع لكم. هاد الكيكه تجي بزاف بنينه وبارده. عندي لهنا الفلون تاع الشيكولا، انا درت 2، درناها في الكريم شونتيي ونطلعوها، يعطيها بنه وتجي بزاف مليحه. نخلطوا الفلون مع الكريم شونتيي. ها هي جاتنا شويه مليحه، ما تجيش خفيفه، تجي شويه ثقيله قابضه روحها الكريمه تاعنا. ها هي شوفي كي جات رطبه ومليحه، ميم لا كولور تاعها جات شابه. عندي لهنا هذا الكاطو، هذا اللي فيه الشيكولا، قسمته في الوسط، حليته ودرت في الجناب. ندورو كاع السني تاعنا. ولا هنا عندي هذاك الكاطو اللي تاع اللي نشربوا به القهوه، درته في شويه تاع الحليب، نفخته في شويه تاع الحليب ودرته في القاعده من تحت. الكاطو هذاك اللي بقالي راني نفته ودرته في الكريمه تاعي. نخلطوا مليح الكاطو مع الكريمه باش نديروها في السني تاعنا. نسقمو كاع في الشفايف منا باش تقبض لنا الكاطو تاعنا بالكريمه. ندخلو مليح في الكاطو باش قلت لكم باش الكاطو من ينقبض مع الكريمه تجي لاصقه. زدت درت الكاطو هذاك اللي بقالي، ونزيد نكمل هذيك الكريمه اللي من الفوق باش نغطي عليها، نغطي كاع الكاطو تاعنا. جيبوا مغرفه صغيره، هكا رانا ندخلو في الشفايف تماك باش تقبض لنا مليح. ما تديش معك وقت بزاف، توجديها بالخف، دخليها في الفريجيدان تبرد، تجيكم واحد الكاطو بنين بزاف. ما ديريها لعيد ميلاد تاع ولادك ولا بنتك ولا تجي ما شاء الله. هي سقمنا هذا السطح تاع الكريمه، ها كاع سقمناه، ندخلوها الفريجيدان ونخلوها تبرد. عندي لهنا الشيكولا درتها تذوب، من دابت درت الكريم فريش باش الشيكولا تجينا تاعنا طريه من نديروها من الفوق. دروك نسقموها كامل، ونخلوها تبرد، من بعد نقدموها لكم ان شاء الله. هي كاع نسقموها كاع من الفوق.
ميم الشيكولات جات تبري. ولا كانت عندكم زياده من الفوق قلعوها غير بشويه. ها هي الكريمه الكاطو تاعنا راه وجد، راه بارد مليح. عندي لهنا كريم شونتيي اللي بقات لي، خليت شويه من هذيك اللي خدمتها، ونديروا لهنا نزينوها من الفوق، تزيين يرجع لكم. عندي لهنا شيكولا بيضه درتها من الفوق، بغيتو ديروا كاطو من الفوق، بغيتو تخلوها هكا، جات ما شاء الله واحد البنه ما عندي ما نقول لكم. ان شاء الله تجربوها هذا الوصفه، تقولوا لي كي جاتكم. نقسم لكم طرف وتشوفوه كي جا من الداخل، جات الكريمه قابضه روحها. ميم الشيكولا تكون طريه ما تكونش قاصحه. ها هو شوف كي جات طريه ما شاء الله، تقولي كاع ماشي مخدومه بالكاطو. ان شاء الله تعجبكم هذا الوصفه، ما تنسونيش بلي جيم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.